Good morning KG, how are you teacher? Miss أخذنا بالفيديوهات السابقة عن letter L، واليوم بدنا نحل الكتاب ونكتب letter L capital letter و letter L small letter، letter L capital letter و letter L small letter. حكيت الدفتر عندي، الكتاب اللي عندنا كم line؟ 1 2 3 4. طبعا بال L capital letter بدنا نستخدم line 1، line 2، line 3. يلا يا KG، بعمل خط من line 1 ل line 3 وبريحه على السطر. أنا بدي أعلم النقاط. بعمل خط من line 1 ل line 3 وعلى السطر، بعمل خط وعلى السطر، بعمل خط بنزله وعلى السطر. L capital letter، L capital letter. يلا نكتبها مع بعض. هاي حركة السهم اللي هي start point، line 1، line 2، line 3. بعمل خط وعلى السطر على line 3. يلا معي، 1 2، 1 2، 1 2. Capital L، capital L من line 3، من line 1 ل line 3 بعمل خط وبريحه على السطر، وبريحه على وين؟ على السطر. طب ال small letter نفس الاشي، من line 1 ل line 3 وبطلع ايدي شوي لفوق، ما بريحه على السطر، بطلع ايدي شوي الى الاعلى. يلا من line 1 ل line 3 بعمل خط، بطلع ايدي شوي للاعلى. من line 1 ل line 3 بعمل خط وبطلع ايدي شوي للاعلى. يلا نكتب مع بعض. من line 1 ل line 3 بعمل خط وبطلع ايدي شوي، ما بريحه على السطر زي ال capital letter، لا miss، عشان يختلفوا عن بعض بطلع ايدي شوي عن السطر. اتفقنا KG؟ L capital letter، L small letter، L capital letter، L small letter، L capital letter، L small letter. حكيت ال capital letter بعمل خط من line 1 ل line 3 للأسفل وبريحه على السطر، بس السمول letter خط من الأعلى إلى الأسفل وبطلع إيدي شوي عن السطر، بطلع إيدي شوي عن السطر. هون عندي مجموعة من الأحرف، بدي منكم تلونوا لي letter L، بدكم تلونوا لي letter L، ال capital letter وال small letter. بتدوروا بالأحرف على ال capital letter وال small letter، على ال capital letter وال small letter. بندور على ال L capital letter وعلى ال L small letter وبنلونها. هذا مطلوب منا يا KG واجب، مطلوب منا واجب، بتلونوا لي ال capital letter وال small letter. وبس تلونوها miss بتعلموا على الحرف وبتلونوها، بتعلموا على الحرف وبتلونوها. إذا أخذنا ال L capital letter وال L small letter وتعلمنا كيف نكتبهم، وهذا مطلوب منا يا KG واجب، واجب ندور على ال L capital letter وال L small letter، نخططهم ونعلمهم، نخططهم ونعلمهم. هيك يا KG بنكون يا miss خلصنا رحلتنا مع letter L، خلصنا رحلتنا مع letter L وأخذنا إنه شو في عندي كلمات على letter L. هذول حفظتوهم: leaf ورق الشجر، lamp اللمبة، وليمون الليمون، و lion الأسد. وحكيت عندي ال L capital letter وال L small letter، ال L capital letter وال L small letter. طب كلمات letter L: leaf، leaf ورق الشجر، lamp اللي هو الضوء أو المصباح، وليمون الليمون، و lion الأسد، و lion الأسد. المطلوب منكم يا KG miss بتحلولي، بتكتبولي letter L وبتلونوا letter L، بتعلموه وبتلونوه. Goodbye KG.